مرحبا يا أصدقاء، اليوم رح نحكي عن مرض منتشر بمنطقة البحر المتوسط. رح نحكيه بشكل سريع ومختصر. شو هو حمى البحر الأبيض المتوسط؟ هو مرض وراثي التهابي بينتشر ضمن دول البحر الأبيض المتوسط، بيستمر مدى الحياة وسببه طفرة جينية. علاجه بيكون عن طريق الكولشيسين، هو دواء أساسي يومي بيأخذ بانتظام مدى الحياة، بيمنع النوبات وبيقلل من الالتهاب ويحمي من المضاعفات الخطيرة مثل الفشل الكلوي. سؤالي لإلكم، برأيكم شو هي أكثر الأعراض شيوعاً لحمى البحر الأبيض المتوسط؟ جاوبونا تحت بالتعليقات.